انا بقى ياما بقى لك شهرين من ساعه ما ولدت وانت ما لكيش غير السيره دي. حصر علينا وعلى الرجاله اللي عمي. واحد قاعد في العراق ما بيسالش، التاني بياكل فقدت محلوله. حد زنقك عليه وتتطلقي منه؟ كان لازم ابوك يموت ويسيبني. حق يا بنت ابوك ده كان حته تكر. ده كان يا وليه بالك مفرفره كده؟ تكونيش فاكره نفسك عيله الضفايا. ياما دي الدوره اتقطعت عنك بقى لها 10 سنين، اتلمي بقى ما بقاش فيكي حاجه تتعاد. وانت اللي فيك يا ليدا هتحرقي الولا يا مره. غيره انا غيره يا صايعه.